وسخة، وشفنا اغلب المحافظات تهجرت من وراء داعش. السويدة علقت مشانق لداعش، ما حدا يبيض علينا مراجل. بكرة طالعة السويدة ودرعا مظاهرات تنديد بهذا الشيء. المفروض كل سوريا تقوم، المفروض الحكومة تطلع وتندد كمان. يا سيدي يحتفظوا بحق الرد، بس يحكوا لهم كلمتين. القنيطرة شو؟ الكل نسيها، ما حدا عم يجيب سيرة القنيطرة، ولا كمان انباعت القنيطرة؟ ما حدا يستنى رد من القنيطرة لحالها، ولا درعا لحالها، ولا السويدة لحالها. واللي عم بيقول بده الجنوب السوري منزوع السلاح، سوريا من السبعينات منزوعة السلاح، وسلاحها توجه على السوريين بس. بكفينا مسخرة عاد ونبيح على بعضنا. اللي بده يقوم بوطن يا بده يقوم بوطن عن جد، يا اما يسد بوزه بصرمين مقطع ويكفي نبيح، بكفي. واذا راح الجنوب السوري هذا بيكون مش لانه درعا ولا القنيطرة ولا السويدة هيك بدهم، لانهم بيكونوا انباعوا وها نحط معهم صك بيع. بكفي مسخرات عاد، ودعوا.